طيب، السلام عليكم ورحمة الله. عندنا سيارة توريس موديل 13 جايبة مسفير في رقم 6، عاملة تقطيع في السيارة، غيروا لها بواجي، غيروا لها كويلات، آه غيروا لها الانجكشنات البخاخات، نظفوها. توريس الأبيض هذا بنشيل حسي الحين بنعمل تيست للكمبريشر اللي هو الضغط بتاع السلندر رقم 6. ده طبعا الساعة الجيج بتاع الكمبريشر بتاع ضغط الماكينة، إذا في أي لوز ولا أي تنسيم ولا أي كبس ما تمام بيظهر لك في الضغط، يعني بيجيك بالبي اس اي. هذه السيارة التوريس فيك إن شاء الله نشوف البجي رقم 6. الحين يلا بنشغل السيارة نشوف ما شاء الله ضغطها مرة كويس. نمرة 6 طبعا يجي هنا آخر. ضغطها كويس. ضغطه كويس. كومبريشر كويس. يعني هرجتها بس البوجي. والله البوجة يا حسن غير البوجة لأنه ظاهر عليه تسريب، فيه تسريب شوية. طيب انتوا أول شغالين هناك في ذاك مفتكرين نمرة 6؟ ايه احنا كنا. طيب نبدل البوجي؟ ممكن نبدل البوجي لكن تطلع تست تاني ويجي راجع. البوجي ده أصلا كده فيه تهريب. يعني حتى إذا ما من البوجي مهرب برضه، في الحالتين البوجي مهرب. الآن ركبنا وغيرنا البوجيه بعد الفحص بتاع الضغط بتاع الكمبريشر. بنشوف الباور بالانس أو المسفير اللي هو كان ظاهر معانا في إشكالية سلندر رقم 6. نشوف الحين جايب قرايات كيف. هندخل على البي سي ام. جايب العطارة الهيستوري، هنعمل لها كلير عشان نشوف الكود اللي يعاود معانا ايش. ندخل على الباور بالانس. هذا بيورينا المسفير المشاكل اللي في السلندرات. ده شكل الكورت او الرسم البياني. هذا هو نمرة 6 اللي كان عليه خلل. قراياته السابقة كله كان يجينا لين فوق هنا. الخط الأخضر هذا ده الماكسيم أو الميني بتاع المسفير. إذا تحت منه قليل ما يفرق، فوق منه قليل برضو ما يفرق. أما إذا بقت حاجة واضحة يعني غير القرايات اللي قريبة على الخط الأخضر هذا طلع فوق شديد ولا نزل تحت شديد، في إشكالية على حسب رقم السلندر. هذا هنا جايب 1 2 3 4 5 6. الحمد لله كده تمام. مشكلة المسفير اتحلت. نرجع نشوف إذا ما اتحلت يكون موجود الأكواد عندنا. نرجع نشوف الأكواد بتاعت المسفير هل موجودة ولا ما موجودة. أيوة الحمد لله ما في أعطال بتاعت المسفير راحت كده تمام الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله شباب. طلعني يعني؟ ايوه والله لا ما على كيفك انت يعني. حسي كده الار بي ام ثابت. ها طيب شوف، اول كان الار بي ام ثابت من قبل. ايوه لكن يبان في الدوس مع الممشى. ايوه مشكلة المسفير. هذا المسفير وطلع تعبت وراها، غيرت بواجي غيرتها جدا كلفتني، لكن الحمد لله الوضع الان راح كده ظبطها. نعم الحمد لله. الحمد لله. جزاك الله خير. نحن شركة التفاوض التلقائي هنا ان شاء الله نخدمكم طول عمرنا باذن الله. الله يعطيكم العافيه، صراحه اختصرتوا علي تعب كثير. اللهم الحمد لله. ايوه الحمد لله. التشخيص هو اللي يوفر علينا نحن وعلى الزبون، يعني ما يجيب قطع في الفاضي، ما يجيب حاجات كثيرة على الفاضي يعني. نعم. ان شاء الله نخدمكم يا اخي باذن الله. حبيبي جزاك الله.